عسلامة صحابي، اول مرة نعمل مقدمه كيما هكا، مستانسة ديما نبدا direct مع l'invité نتاعي. انتم ما كنتش تشوفوها توا شكوني، اما نحب نقول بالحق l'invitée نتاعي تعرفت عليها في وضع نتاع vlog، على اساس نلوج على انسانه باش تكون موجودة في اسطنبول، على خاطر حبينا نعملوا كيما ال documentaire، باش تعطي كلمتها وباش تنصحكم انتوما وتعطيكم معلومات على القراية في اسطنبول. ولكن بالحق تعرفت على انسانه ابعد برشا من هذا الكل، انسانه قلبها ياسر محلاه، تشوفها كلها حيويه، كلها فرحه وكلها حب، وعلى قد ما تقعد بحذاها ما عرفتوا ما تفدش منها بالكل. donc فرحانة برشا بوجود ملاك اليوم بحذايا. ايش تعمل يا ملاك؟ راهي عسل عسل عسل. Hi guys. عسلامة ملوكة. Hi أمولة. Ça va؟ الحمد لله. لاباس؟ لاباس انتي؟ شنو احوالك؟ الحمد لله، لاباس الحمد لله. جيتنا من اسطنبول. اي. جيت تحدي في spécialement week-end. الامل. Easy عادي. Podcast entre. لا يا جماعة، جيت تطل على عائلتها. ملوكة تعيش في اسطنبول وتقرا في اسطنبول، هذا الكل تعرفوه بعديكا. اما توا خلينا نخلي الكلمة الملاك باش تعرف لنا روحها. ايا ملوكة، احكي Hi لنا. Guys، عسلامة، انا اسمي ملك بن حميدة، نعطي عمري اعطي اللي تحب. اسمي ملك بن حميدة، عمري 23 سنة، عملت bac éco، من بعد كان نجحت direct خرجت مشيت نقرا في تركيا، نقرا تو في اسطنبول إدارة أعمال، business administration. هذا عامي الرابع. الرابع. والخامس. Yes، الرابع، خاطر انا عملت عام prep school اللي هو قريت عام anglais في تركيا، وهذا عامي الثالث في ال fac. فهمت؟ Donc عندي 4 سنين في تركيا، وعام الجاي نتخرج ان شاء الله بقدرة ربي. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. عندي برشا نحب نولي صانعة محتوى، اما من الاول كنت نخاف وكنت نحشم وكنت ليه ودرا شنو ودرا شنو، الى ان في يوم من الايام قررت اني نبدا نفلوجي فجاة ونخرج من الحشمة متاعي. بديت بالتيك توك وقعدت période كبيرة على التيك توك. تو بضحك ولعب عنا عام بالضبط في التيك توك. ان شاء الله. في جانفي بديت، وقتها هكا اصريت. وكهو. عندك عام على موجودة على مواقع التواصل الاجتماعي. اي، هكاك بديت في الصيف. في الصيف نتاع ولد عام ناول هبطت زوز فيديوهات وقصيت، اما وقتاش بديت ديما نهبط شديت الريكلة. في جانفي. في جانفي، اي. اسمع يا سيدي كان ملوكة. وفي الصيف وليت نهبط على الانستغرام وكيكا مرت الفيديو متاعي وقالت لي نتقابلوا في اسطنبول الجاية والكل، وتقابلنا غاديك. Oui. ملوكة، كيفاش بديت الحكاية؟ انت قلت لي c'est bon قررت اني نتخلى على الخوف نتاعي وكل شيء، شنو l'obstacle اللي كان عندك قبل اللي ما خليكش تبدا قبل مثلا؟ كنت كان كنت نحشم. مغروم، علاش؟ نحشم من كل شيء، نحشم مش باش يقولوا عليا الناس، ونحشم حتى صحابي باش يقولوا عليا cringe ولا حاجة. شنو يقول عليك؟ Cringe يعني cringe ايش بالعربي؟ يعني دركي فيه متصنع، مش متصنع هي الكلمة، أما دركي فيه معناتها فاهمة. Pick me واللغة فاهمة. هذيك، فهمت؟ فهمتك، أي. Donc كنت الحقيقة خايفة وندمة، ما نحبش نقول ندمة برشا، أما ندمت اللي ما بديتش من قبل. مثالش كل Social حاجة في media. وقت. اي، الحمد لله. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. Donc كنت خايفة الحقيقة من نظرة الناس ويعلقوا حتى تعاليق هكاكا، هو حتى تكون إنسان عادي parfait لازم باش لازم يقولوا باش عليك يعلقوا أي عليك. حاجة. الحقيقة ما كنتش نخاف منها برشا، أما نيفيتي، إلى أن في يوم من نهار قلت مش يهمني في الناس، معناتها أنا أمورهم. على زيدك. Donc ايش أمور، donc قمت صورت، و notez bien اللي أول vlog صورته تليفوني مكسر، معناتها كاميراتي مكسرة، تبين هكا خط أبيض في الفيديو. L'écran. وما أيستش، قعدت نصور. الحقيقة من الأول 200 vues، 300، هذا كان جبت مش كان Normal. مش normal. 500. إيه. 500 vues راه جبت لي 20 like هكا، ومن بعد هيك بالطبيعة جاني تليفون حسنت ال quality، اما راهو ما ايستش معناها مالك. ما ايستش، حتى قبل التليفون راني قعدت نصور في فلوجات والكل وعاد. شنو هي الحاجة اللي خلتك تبدا هكا، اللي خلتك تاخذ décision تنحي الخوف اللي عندك ونظرة العباد وكل وتقول c'est bon تو باش حسيت نبدا؟ انه الايامات هذوكم ياسر محلاهم ولازم يتوثقوا، خاطر انا ديما عندي مشكلة stockage، ديما باش يتفسخ التصاور، donc نوثقهم. والله العظيم مش نوثقهم للناس، ما بديتش نوثقهم لروحي روحك. ونخليهم الكل. يا اخي بشوي بشوي الناس بدات. تعجب الفلوجات هذوكم ويحبوا الفلوجات. وفما برشا ناس ما كانتش تعرف اللي فما قرايه في تركيا، معناتها في بالهم تركيا اسطنبول juste tourisme وكل، اما لا. انت بديت ملاك وقت اللي مشيت لاسطنبول؟ اي، وقت اللي مشيت قبل ما لإسطنبول. فما حتى شيء؟ لا. كنت لا، تعيش في قبل تونس وكل؟ عادي. ما فما حتى شيء؟ عادي، كي مشيت في عامي الثاني معناتها. حتى عامك الاول لا؟ لا، جملة كنت نهبط ستوريات عادي. عاديين، معناتها حياة عادية، انسانة عادية. عامي الثالث، يتسمى عامي الثالث في تركيا، عامي في الثالث تركيا، وقتها إيه. باش بديت هكايا نصور ونمنتج وحاجات. وقت اللي حسيت روحك c'est bon، تمليت بالقدا من البلاد وليت تعرفها وتعرف البلايص والله اللي الحقيقة فيها. أنا بديت عن نوس تقال. نوس. الونس. أي، الونس. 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 بديت على الونس، بديت تونسوا نحس وكذا. باش نعرفش، نحس نتونس هكا تتونس كي بيهم بالحق، نصور إيه. وكل، وزيد انا نحب التصوير ونحب مغرومة. المونتاج. مغرومة. مش مش مغرومة بالمونتاج. نحب مش مغرومة. والله برسمي نعمل جو على الاخر، تلقاني ديما من قبل راهو حتى كي نخرج ولا حاجه نعرف، إيه. تلقاني انا شاده تليفون وديما وتصور، نصور والكل. توثق. صحيت، اي، فنحب التصوير، نحب نصور، نحب هكا. وحاجه اخرى اكتشفت اللي انا كي نصور حسيت روح ال créativité تخرج لي فيا. نحس روحي فما حاجات نبدا شفت حاجات قاعدة. في روحك جديدة. اي صحيت، نحس روحي créative ساعات كي نبدا نصور ونبدا قاعده هكا يجي مخي فكره متاع تصوير ولا ولا فازا هكاكا. اول فيديو هبطته مالوك، شنو هي التعاليق اللي جاتك؟ اول فيديو هبطته ولا اول فيديو ضرب؟ خلينا في اول فيديو ضرب. اول فيديو هبطته ما فماش تعليق خاطر ما تشافش tout simplement. اختي وال bestie نتاعي رؤى نقدم لها التحيه، هي اللي ربي عرفتولي. يفضلها. معناتها امين. فكا هو à part ذاك ما بداو هكا من بعد بشويه ناس تعرفني من ال lycée، من ال collège، يعلقوا لي هكا. ما عارفه معناتها. من ناس ما تعرفني، مش ناس غريبه. غريبه. باهي، اول فيديو ضرب. اول فيديو ضرب وقتها عملت get ready with me ماشيه العرس. تعرفت بالعروسيت مالك ظهر لي اول ريت commentaire البارح وانا نعمل هكا في شويه recherche، فما واحده قالت لك يا اخي كل يوم عندك كل يوم عرس. في عرس. كل يوم في عرس. حتى هي من نهارتها خدتني بعين اللطف يا ربي. لطف عليك يا رب. والله ما نعرفش بروحي باش تعرفت الحقيقه، راه هو شويه منا. شويه منا شويه منا، كل واحد شنو le centre d'intérêt نتاعو نتصور. donc get ready with me ماشيه get ready العرس. with me ماشيه العرس، وقتها نتفكرها وقتها في الصيف ماشيه الكرتاج، وقتها في الحفله متاع الزياره هبطت الفيديو. عرس ولا حفله نتاع زياره؟ نهار اللي هبطت فيديو. وقت تصور هو بالكل وسي هبطته في القايله ومشيت للزياره، ما عنديش connexion. باهي، إيه. روحت في الليل، نص الليل، نلقى في plus 99، قلت يا ربي هبطت انا، شنيا صار؟ الفيديو ضرب وقت جاب 100,000، 100,000. التعاليق: يا اخي انت داركم كيفاش يخلوك تمكيج؟ يا اخي normal؟ خاطر في بالهم اني انا عمري 10 سنين، 12 سنه. يا ولادي نقول لهم راني عمري 22، كيفاش داركم يخسروا يخليكم صغيرة تمكيج؟ ملايكة. اي، ديما يعطوني اني انا اصغر من حتى التو، معناتها الناس اللي ما صغرونة. تعرفنيش تقول لي يا اخي خاطر كيفاش وجهك تمكيج؟ باريء. ايه، فذيك هي التعاليق الاولى. فما تعاليق خايبه بالطبيعه، معناتها كيما علاش تمكيج هذا الكل واعمل sport واعمل ريجيم. هذا من الاول راه بدا شويه شويه راه. يعلقوا لك على بدنك معناها؟ طبيعي، ما خلوا شيء قريب وذني يعلقوا عليه، كل شيء يعلقوا عليه هما. معناتها هما يتقلقوا في بلاصتك اي. مالك. هما تحس لازم سامحوني. الكلام الخايب هذاك لازم. لازم، فماش فيديو راه ما فيهوش كلام خايب اصلا. انا نتفاجئ كيف ما فماش في كلام خايب، ندخل ما فما في التيك توك هيجي لك الكومنتات. كالماسكي هذوك. تدخل نلقى الكلام. تلقى. ما شاء الله. ما شاء الله. وانا ليستا. نقول وينهم جماعة توحشتهم، معناتها مش يسيبوا فيه. ما ياثرش فيك مالك؟ لا، الحقيقة لا لا. بالحق. لا والله. هو ما لازموش ياثر فيك راه. لا، ما يلزموش، اما يمكن خاطر انا في صغري معناتها اكلي c'est bon تمكنت من انا صغيره، دخلت للسوشيال ميديا، مهما باش تقولي مش بيأثر فيا معناتها. هما en fait بالحق كان يعرفوا ملاك وكان يعرفوا قلب ملاك، يشوفوا الفيديو لا عاد يشوفوا وجهك، لا عاد يشوفوا بدنك، لا عاد يشوفوا وكل الفرحه اللي انت تخرجها وكل البراءه اللي انت فيك هكا بالحق. وهذا قلت لك، تتذكر قلت لك فيديوهاتك يجيبوا لي البهجه معناها. اما فما عباد قلوبهم مريضه. اي والله. المهم انت ما اثرش فيك ملاك؟ لا، اما شنو، مش نكذب عليك، كي تجيك تراكمات فيديو اثنين ثلاثة أربعة c'est bon، معناتها إنسان في الآخر مالك إن إنسان. وباش كلنا نحسوا، كلنا نحسوا. أما هما levels، معناتها باش فما. تحس هكا تتنقرص، بعد لين المرحلة يشككوك في روحك. في روحك، oui. وقتها انت تاخذ هدنه، تقف، تقول انا السوشيال ميديا باش نوقفها تو، نفهم روحي، ما لازمش الشيء هذا ياثر لي على ثقتي في نفسي وعلى روحي وعلى حياتي. après tout انا داخله كما قلت لك السوشيال ميديا من على ونس، خاطر انا نحب ن partage، نحب نشيري، نفرح على الاخر. توا كي تقول لي مثلا انا مشيت للبلاصه هذيك خاطر انت هبطتها وعاونتنا في تركيا، ولا حتى étudiant ات يجيو يقراو في تركيا، معناتها ولا juste حتى ناس كما تقول لي انت راه ستورياتك نحس روحي في اسطنبول وتوحشت اسطنبول. هذاك هو ال but، باش انه خاطر مانيش الناس الكل نجموا نسافروا، مانيش الناس الكل نجموا نشوفوا الدنيا. at least ما نجمش نحاول انا بستورياتي صحيت نوري حاجات هكا يدور يحوس، هذاك هو. اما باش انك خاطرني انا حبيت ن partager ونعمل نوري الحاجات. نوريك حاجات، نوريك plus. باش توجعني، انت تسبني وتوجعني معناتها بكلامك وتشككني في نفسي، لهنا نقف، تقف. قررت مرة انك توقف، c'est bon ما عادش؟ ليه. لا. لا. جملة. لا. ما انت تغلبت عليهم، ما تغلبوش عليك. ليه؟ الحمد لله. الحمد لله. قلت لك انا من صغرتي معناتها عشت كالتنمر هذاك برشا وانا صغيره. ميرسي اموره. ف كي دخلت للسوشيال ميديا الحمد لله شخصيتي قويه، قول اللي باش تقول، احكي للصباح، ما هل انت باش تبدل فيا حاجه؟ لا. حتى شيء. ما والله العظيم معناتها الكلام الكل كل كل ما يزعزعليش صفر هكا من ثقتي في نفسي. معناتها انا نعرف. ان شاء الله يعرفوا العباد اللي تسمع باش بالحق ما عادش يوجعوا بالكلام، راهو يحرك لها حتى شعره، معناها يضيع في وقت. هما يبردوا ظهر لي من داخل كي يقولوا حاجة هكا. اي هو خاطر انسان هذاك خايب وحسودي وقلبه خايب، يكتب commentaire لعبد خايب. تو انا ما نتفكرش روحي جملة في حياتي. والله انا ديما نقول الخايب. والله ديما نقولها، لان حتى كي نتفرجي فيديو خايب ما نتجرأش نكتب له حاجه. نعمل هك ابدا، انا ما عجبنيش حتى إيه نسكت، ما نتكولفش حاجة ما تعنيش. انا ما نعرفش الانسان هذاك هو شنو يعيش، ما نعرفش هو باش قاعد يتعدى، والا ينجم يكون في النهار هذاك هبط فيديو فرحان محلي فرحان بيتي من غدوه بعد غدوه، ما تعرفش الانسان هذاك فاش قاعد يعيش، فهمت؟ مش بالضرورة حياته سعيدة معناتها ولا vie en rose سعيده، ولا فما حد عنده حياة سعيده. كنا عنا مشاكل وكنا نوريو كان partie الباهيه من حياتنا. الان نجي نوريك مثلا اني انا في تركيا صاير فيا هكا وهكا وهكا، ليه؟ ما يهمكش. معناتها انت ال contenu نتاعك مالك ماهوش معناتها ماكش تخلق في la vie en rose. la vie en rose، معناتها بالحق ال contenu نتاعك عفوي على الاخر، توري الموجود كيما انت. و plus انت ما شاء الله عليك بالحق جريئة على الاخر، معناها عباره. حسيتني جريئه؟ انت جريئة في انك تظهر روحك معناتها. معناها ما يهمكش. انا حتى نخرج شعري في روحك غلبت مقدود عادي وجهي voilà. الاكثر commentaire ات اللي جاوني من الاول كيفاش وجهي بالحب. يا رسول الله، اش معناتها كيفاش وجهك بالحب؟ هو وجه انسان عادي. انت كي ترى مئات البنات يهبطوا في وجوههم في السوشيال ميديا، في بالك الوجوه هكاك باللاره. انا اليوم وجهي باللاره، غدوه وجهي غدوه ينجم وجهي تهلك بالحب عادي، معناتها حاجة عادية. مرة واحدة كتبت لي commentaire دايما ما ننساهوش، فما هكا حاجات ما ننساهمش. قالت لي انت زعما تقنع في روحك ولا تقنع فينا اللي وجهك عادي؟ نقنع فيك انت اختي، نقنع فيك انت. هو ما فماش اقناع في الموضوع من اصله معناها. ليه نحكي لك على commentaire ها هي يعني. وشو بدل معناتها commentaire ها؟ شنو بدل؟ شنو نجم يزيد؟ شنو نجم يضيف؟ تحصرت في الدار، حصرت روحي وقررت ما عادش نخرج وجهي. ما اثر شيء يا اختي، ما اثر شيء، ضيع في وقتك راه والله العظيم ماكش باش تاثر فيا كي تراش تعمل معناتها. وليه وما تنساش اللي يقول هكاك راه فما ربي معناتها ينجم ربي يرجع له. علاش انا ساعة نقول لك، قلت لك كيما قلت لك قبيليك في الكواليس، قلت لك راني نكتب commentaire ونفسخ ونقول عند ربي، عند ربي خير. فما مرة ذي اقوى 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 commentaire جاني في حياتي وما ننساهوش، مستحيل ننساه. لحظة نستجمع نفسي. وقتها هبطت فيديو قلت انا كيفاش البنات اللي يقراو في المكتب وكلش كيفاش نمشيو top ات وشي كل على برا تلوم معناها انت. قلت نلبسوا الطبلية، الجيل والمكياج والاجواء هذيك الكل برا عادي معناتها، اما ماشيين نقراو خاطر tellement شفت حاجات وقتها. نمشي ونقرا، نمشي ونحترموا البلاصة اللي احنا فيها. صحيتك. نعرفش كيفاه الطفلة هذيك خرجت جملة على الموضوع، قالت لي الساعة اغزر لي بعينيك الزوز وبعد اجا احكي معاي. هذيك وقتها اغزر لي بعينيك على عينيك. اي. مش حسيبها ربي. يا اخي انا حسبت عليها ربي، قلت حسب، ما حبيتش نبلوكيه. اي ما تبلوكيش، ما حبيتش تشوف نجاوبها. قداش انت انسانه محليك وقداش ما حبيتش نجاوبها، ما جاوبتهاش، ما حبيتش نفسخ ال commentaire، اما حسب الله فيها وكها. والله sans commentaire. باش تجاوبها؟ ليه ما يتجاوبوش العباد هذوما؟ معناها هي اصلا انسانه مريضه وما يعرفوش فما حاجة يا اخي، عمل العبد وعمل ربي معناها. ريت الامور يا اخي انت حطيت عينيك في بلاصتهم وحطيت شعرك وبدنك، نخليها لربي. انا نقول ما خديتش حقي منها في الدنيا وما نجاوبهاش، نهار اخر ناخذ والثاني ومثلث. وانا راني ديما مش نقول مثلا عبد كعمل لي حاجة خايبة نقول انا نهار اخر ما نسامحوش، اما نعرف روحي باش نسامحه في الاخر، اما هذه ما نسامحهاش. حسيبها ربي، حسبي الله ما القصة هذه في المنتهى. لا لا ما تبكيش ما تبكيش، خاطر tellement وجعتني معناتها. بالعكس محلاك وعينيك هما اللي مزينينك. محلاك. اما هذيك هي اكثر حاجة نتفكرها ووجعتني، وجعتني خاطر فاش تحكي صحيتك، فاش تحكي، ما انت فاش قاعدة تحكي. انت تتصور ذي انسانه مثلا عادية، تتصور انت هي انسانه معناتها طبيعية قلبها باهي، فيديوهاتها نحسها اصلا شمك فيها شمك فيها. هذيك شنو عملت؟ ما انت قلت لك راه ما تاثرش فيا، احكي اللي باش تحكي، اجبد اللي باش تجبد، ماكش باش تاثر فيا. معناتها ان نعرف روحي شنو، نعرف ثقتي في نفسي. فما ناس اللي يقولوا لك انت ما دام توري في حياتك في ال social media احنا عنا الحق ان ننتقدوك ونسبوك. شكون قال لك اللي انا نوري في حياتي في ال social media؟ ليه؟ فما راهو فما limite في الانتقاد، راه بشوي بشوي. اي هذا ماهوش انتقاد، هذه قلة تربيه. صحيح. اما انت شكون قال لك اللي نوري في حياتي في ال social media؟ انت كان في بالك اللي انا نوري في حياتي في ال social media؟ ما خص عقلك والله. شكون يوري في حياته كل في ال social media؟ فما des moments يجيونا ما نجموش نوريهم حتى الامنا وبونا، بالطبيعة اقرب الناس لينا، مش ال social media. صحيح. انا كي نهبط لك حتى 100 story في النهار، انت ما تعرف كان اللي انا نحب نوريهولك، انت تعرف انا اللي نقرر شنو نهبط. صحيت هكاك بالضبط، ماكش بتعرف حاجة اخرى. انا عرضتني واحدة في الطيارة قالت شبيك ما قلتش انت مسافرة مثلا، هكا قلت. انا روحت وجيت وقعدت من بعد هبطت لي انا في تونس معناتها. فما تصدقوش كل شيء تراوه. شمك فيهم ملوك، شمك فيهم في بالطبيعة. انت انسانه ياسر محليك وانسانه طيبة على الاخر، وانا كي نشوفك نشوف الفرحة والبهجة والسعادة. بدنك مزينك، وجهك بالحب مزينك، وعينيك مزيانين كيما هما، ما ريتش حتى شيء. شمك فيهم بالحق، شمك فيهم والله. المشكلة اكيد فما عباد تشوفك كيما انا نشوفك راه، والباهي اكثر من الخايب بالطبيعة. اما انا نطفي فيهم بالرسمي، معناتها خليهم على ربي بالله تفرح. افرح هذوك من نهار اخر باش تاخذ حقك منهم على روحي والله. اما نقول انا مساكن معناتها الناس اللي صغار ولا في ال collège ولا في ال lycée اللي تبدا شخصيتهم مازالت قاعدة تتكون، commentaire واحد بركة نجم يحطمك معناتها، نجم يحطم. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. هما اكيد فيها هي ذي خصيصا. ندعيو يا جماعة، ابعثي لي بعديك نبعث لها فيه. اما بالحق شيمك فيهم وفما ربي. بالطبيعة فما ربي. خلينا نبدلوا شوية خلينا نبدلوا شوية جو. احكي لنا كيفاش مشيت لاسطنبول، رغم اللي السؤال هذا نعرف جاك برشا مرات وانا وياك حكينا فيه في ديك الميكرو نتاعك صحيتك، وانا وياك ليه ما تقعدش شدته. Ça va؟ Ça va. السؤال هذا نعرف اللي جاك برشا مرات وقلقوك برشا بالاسئلة. لا لا عادي قلقوني، وحكينا فيه في ال vlog، تتذكر؟ ال vlog تفرجوا فيه، ال vlog يا تتفرجوا فيه. داري الحلقة هذه باش تهبط قبل ال vlog. اما ما يسالش، فما عباد ما تفرجتش هكا، هاي تتفرجوني. احكي لنا كيفاش مشيت لاسطنبول، كيفاش البدايات نتاعك، وكيفاش les procédures اللي تعديت بهم وكل شيء، وكيفاش جاتك الفكرة علاش اسطنبول، علاش مش l'Europe مثلا؟ انا نكره l'Europe. عادي تلقاوني بعد عامين في l'Europe. نكره l'Europe عادي، احنا نبدلوا، نجم نبدلوا ارائنا بالطبيعة. انا خاطر انسانه نكره الفرنسي وما كنتش طيارة في l'anglais، كنت كالناس الكل راهو عادي جدا واقل من الناس. كنت عادي معناتها. اما من قبل من انا صغيرة نحب نمشي نقرا في تركيا، اما نحسها كانت حاجة مستحيلة معناتها، فهمت؟ الى ان اكتشفت. فما قرايه فما في تركيا. أمل. فما امل، ربي فضل لي ما با معناتها. آمين يا الحمد رب. لله. عامة الباك قبل بعام ب troisième بديت نرى في ناس هكايا بدات تهبط لي تقرا في تركيا. يا اخي انا زدت شجعت اكثر، سالتهم مع شكون خرجوا، اما الحقيقة l'agence اللي خرجت معاها ما تنصحكمش بها بالكل. مالك حكيت لي عليها انا في ال vlog. جملة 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 جمله. من غير ذكر اسامي، لا، اما بالطبيعة قول لا. شنيا. ليه؟ انت حره. انا هوني free space. لا لا، ما نحبش تحكي. نذكر الاسامي. اما انت حره، اما juste تقول شنيا اما اللي هي agence صاروا معروفة باش برشا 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 برشا، وبرشا خرجوا معاها لتركيا، والناس الكل تذم، الناس الكل تذم، معناتها حد ما هو فرحان وحد ما هو satisfait. حطلنا الاحلام الورديه، تركيا la vie est belle، la vie en rose، تعيش بقداش؟ تعيش ب 300 اورو وتخدم وتقرا. تعيش ملكة. تعيش مش normal. لا يحكي لك على فلوس الإقامة اللي هي فلوس الإقامة 200 اورو، 300 اورو، ça dépend انت والدار اللي ساكن فيها، خاطر برشا اوراق ما يحضركش. انت داركم عطاوكم montant معين باش تصرفوا الشهر هذاك، تلقى روحك تخلص في الإقامة، في ال taxe، في ال notaire، برا اعمل نفوس، درا شنو، يخليك هكاك ما يحكيلكش عليه هذا الكل. معناتها تلقى روحك صرفت أول فلوسك في صدمة. الحاجات اللي يبيع لك احلام، معناها يبيع لك الكلام. صحيت، اكاك بالضبط، وما يخليكش ياكلك بالكلام، فهمت؟ ما يخليكش الفرصه. انتم صدقتوهم وعلى اساس مش agence واحد مش وثقه اثنين وكل مش شيء. راهو مش ما نكذب، خرجونا، مش ما خرجوناش، اما ما حكيوناش على اللي بعد. عطية يخرج وكهو. صحي. عطية عطية يخرج يخرج عبيده. وياخذ الفلوس وال commission، ومن بعد بعنا الاحلام هكاكا. بعد كنتوا وحنا في برشا روحكم. مصاريف اللي انا déjà اللي يطلع تو لتركيا يحكي معايا، déjà نقول له معناتها راهو فما هكا وهكا وهكا واقرا حسابك، فهمت؟ مثلا انا ما كنت تصور كنت طالعه وحدي، دفعت حاشا عينيك اول شهر 5 اشهر، شهر كري، شهرين نظمت، شهر السمسار، وشهر للسمسار نتاع l'agence. سمسار نتاع l'agence ياخذ زيادة شهر. ما ياخذ شهر. وهو اللي لقى لكم الدار؟ احنا اللي لقينا الدار. من هو ياخذ في شهر علاش؟ هكاك juste خاطر مشى معانا والله. حول ولا قوة الا والله. بالله. باش حلقة باش نقعدوا نحسبيو فيها والله النهار اللي حلقة هذه اليوم. باش نربحوا برشا اجر. يا والله حويل. والله. معناتها تعدت لك expérience خايبة مع l'agence. على الاخر. وانا شنو قلت تنجم بالك تنصحهم باش يثبتوا باش ما يتصيرلهمش نفس انكم تسالوا ناس عايشين غادي، وما تسالوش واحد، اسالوا برشا، اسالوا برشا من الناس، اسالوا اسالوا اسالوا. معناتها ما ياخذوا تمشيش l'information هكاك. من برشا بلايص، من برشا عباد. اسالوا ملك مثلا. اسالوني انا. اسألوا راني ملك. نجاوبكم على كل شيء، وديما معناتها نحاول اني نجاوب الناس الكل معناتها، فهمت؟ يعطيك الصحة. خاطر انا ديما نقول كيما انا محل تعديت راني به. ماش نحب نعاون الناس. علاش؟ خاطر نعاون من بعد، ما نحبش نقول هكا نولي pick me، اما فما الباهي وفما الخايب معناتها، عرفت؟ يعني تعاون عباد وبعد نجم يجيو يقولوا لك انت قلت لنا هكا ويلوموا عليك ولا يرجعوا لك بعد بالخايب معناها. انا نخش مدخن. صحيتك، معناتها واحد ليه مالك راه في بالك تصير في برشا حاجات هذيا، حتى تعاون عبد بعد عرفتك يقول لك اتقي شر من احسنت اليه. تعاونوا بعد يجي يلومك انت ولا تولي انت سبب. donc تقول أنا ما أنت بالله ندخلش. أنا علاش مدخلة روحي؟ اما هكا تحاول تعاون انا باللي الحقيقة تقدر وكا. still كل مرة نقول ما عادش نعاون بعد. بعديك تعاون عشان خاطر قلبك نسألك باهي. على قرايه في تركيا، نقول مرحبا تفضل، شنو تحب تعرف؟ اسالوني بالرسمي، ابعثوا لي شنو تحبوا، اما اقراوا حسابكم راهي غالي، احسب روحك ماشي تقرا في l'Europe. هذه زاد معلومة مهمة برشا. اي برشا. العباد ماشي في بالها اللي القراية غادي رخيصه، تركيا رخيصه، ماشي باش تسلع، ماشي باش تمنصف باهي عبارة نتاعنا. لا، راهو مش صحيح. هاي مالك كل تقول شيء لكم تراوه زاد في راهي ال social media. غاليه. غالية تركيا مش غليت، normal. ماكله غليت، logement غلي، الدبش غلي، هكا ولا مالك؟ تصدق احنا as student، ونتصور حتى كان فما ناس تقرا في اسطنبول تو تاكد على كلامي. ال shopping ساعة ما تشريوش. اسمه جملة لا shopping ولا ريت شيء. نتذكر كلامك، حفظت كلامك. قلناه في ال vlog. ايه، ما عنديش هذايا shopping واحد، لا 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 لا. معناها ما تشريوش من اسطنبول ما الدبش. نشريو خاطر ما تعملوش غالي. shopping معناتها. ليش من shopping؟ غالي غالي غالي، كل شيء غالي. غالي، ماكلة غالية، بتخرج تاكل برا minimum برجر بتلقاه ب 500 ليرة، يعني نحكيو على قريب يمكن 45 42 ألف حاجة هكاكا. غاليه. اما احنا المشكلة اللي احنا استانسنا بالغلاء هذاك، اما still مانيش مستوعبينه. اي، حتى ساندويتش العادي كساندويتش، شو اسمه، دوروم. دوروم. دوروم نتاعهم. احنا كنا غالي عند شو اسمه كدروم لو هذاك. دوروم لو بنين على الاخر. تذكر تفكرتك مرة. اي، بنين، صحة وفرحه. اي، توا هذاك يظهر لي في 300 ولا 270، هذاك يسمى رخيص. معناتها كسكروتاتنا احنا مثلا هوني، الملاوي نتاعنا احنا اللي تلقى كعبه ملاوي ب 5000 وب 6000، هذه 7000 كانت تقول ملاوي غالي. انا توا كي نصرف ما عادش فما ملفوف. ما في تونس ياسر رخيص. رخيص، صحيح. رخيص مش normal. donc برشا معلومات العباد ما خذتها بالغلط. راهو صحوا معلوماتكم، راهي غالية بالحق غاليه. ما ترموش رواحكم، ما ترموش رواحكم ايه. ما تخلوش دياركم تاخذ قرض، خاطر déjà هذاك حرام معناتها والكل، اما ما تبيلكوش رواحكم في القروضات، من بعد تلقى روحك هكاك. كيما نعرف برشا طلعوا وحلوا في المصروف، روحوا. روحوا، ريت. وراي ال fac ما ترجعلكش فلوسك راه. بالحق، كان c'est bon c'est bon. اي، على ذكر الفلوس اللي تحطها ما عادش ترجع لك. ترشي. ما حطيتش بالك فلوس في compte bloqué ولا حاجه؟ لا لا، sans compte bloqué حاجة bloqué. اما باش تصرفهم فلوس ال compte bloqué بكل مستحقيه. هكا ولا هكا. كملنا بعد l'agence، c'est bon، تعديت وكل، خذيت décision. خذيت. خذيت décision باش تمشي. c'est مش من الاول راني كنت 100% تركيا. راه انا راني قريت الباك تاعي، قريت وعلى اساس باش نقرا في ISG تونس. هاي. فاتني التوجيه الاول، وقتها كنت في عرس. كنت في عرس، ريتو العرسات كيفاه. فاتني التوجيه كهو، عملت في الريو، معناتها ما خلطتش على التوجيه الاول، فهمت؟ عاودت في الريو ISG تونس، اما نهار اللي جتني ال résultat انا نهارتها وصلت لتركيا. سبحان الله. اما انا c'est bon، معناتها مقررة باش نقرا. قرب باش تقرا غادي. ندمت؟ لا. ما ندمتش. ما ندمتش، الحمد لله. ما تندمش على حتى شيء معناتها. توا ما ندمتش. صار صار. والقرايه كيفاه؟ صعيبه؟ انت وال fac، وراه مش قرايه fac privée، معناتها ذاك الكف اللي كليتو الساعة اولا. في بالك انت fac privée معناتها على راحتك وينجحوا كل شيء. نجحوا. صعيبه. جمله، ساعة ال matière تعاودها، اسهل حاجة تعاود matière والله. مش معناها قرايه صعيبة غاديك، معناتها قرايه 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 صحيحه باش تركز. قرايه قرايه. مش باش تمشي تفتق مواهبك غادي وتحوس وتخرج تسهر ودرا شنو. معظم الوقت قرايه دار دار قرايه قرايه دار دار قرايه، معناتها كل الخرجه اللي نخرجها خرجه بسيطه، معناتها بوسفور هكاك. اي، زيد تقول لهم انت تقرا على البحر، معناها تقرا على البوسفور. فكا على البحر بحذا بلد. بربي يقول اللي قتلك على عينيك هذيك، اوصل انت اقرا fac على البحر، كيفاه هي هكاك. ما عرفتش، تظهر تقرا lycée ولا شنو. يعني دابا نفدلك انا وكهو، ربي يعطيك على قد قلبك. ربي يعطي الناس الكل على قد قلوبها يا ربي. اي، donc مش ديما تخرج، يعني قرايه صعيبة والفلوس. كي نخرج، ريت كي نخرج، الحاجة الباهيه اللي عندنا carte transport. carte transport هذايا نعمل abonnement ب 500 ولا هي ب 550 ليرة الشهر. ليره. فيها 200 points. تك. تك تك، 200 points، 200 points، انت الركبة ب point، انت ما الشهر ما تكملهمش حتى كل يوم تخرج. فانا كي تراني مثلا ماشية على البوسفور ولا نهبط في كاستي ب 20 ليره، نقولوا شو ذي، حاجة عاديه معناتها، فهمت؟ ولا اني نمشي، حتى راني نمشي، مش لازم نقعد في قهاوي ولا في restaurant. هي غاديك مان تركيا، علاش نحب اسطنبول؟ كي تحوس بركة déjà تقعد في بلايص مزيانين وتدور وتبدل. الهواء. صحيت. وفما برشا، مثلا عندنا musée carte هكايا، تدخل مثلا الجلطة هذاك برج جلطة بلاش، تدخل توب كابي بلاش، القصور بلاش. c'est bien هذايا خاطرك étudiante غاديك. خاطرك étudiante بالطبيعه، ما مش غالية carte étudiante، راهو يظهر لي 200 ليرة يمكن ولات، تو انا عملت حمله ب 70 ليره. رخيصة يعني. اي، بلا فلوس بلا فلوس. فانت لازمك تكون انسان delulu في مخك، delulu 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 في مخك، ولازمك انك تستمتع بابسط الحاجه، اقل حاجه، مش لازم علينا بذخ، والبساطه محلاها. والله العظيم تركب في العبارة اسبريسو لاب. اسبريسو، حتى اسبريسو لاب. غالية يا اختي. غليت يا اختي. تمشي تهبط كاس شاي، ما نعرفش انا، تقعد شاي و مش نقولوا la vie en rose، اما نحكيو كيفاش لازمك. فما حاجات تنجم تتمتع بهم باقل المصاريف معناتها هكا. ولا ربي يفضل لنا مطاعم البلديه. آه، ربي يفضل. ربي يفضل لنا تركيا. امين يا ربي. نحبها، راني نحبها. نحبها، مشكلتها مرمدتني اما نحبها، كيما تونس. تحب. تونس باللي تعمل فيه نبقى نحبها، معناتها ما نحبش شكون يجي يسب تونس قدامي. نحكوا فيه هذايا بعديك. اما juste نسالك سؤال، القراية غالية غادي ولا رخيصة؟ غاليه. تنجم تعطينا هكا à peu près ولا؟ من à partir من 9 ملايين في العام. À partir من 9 ملايين في العام، توصل حتى ل توصل، شنو تحب توصل. نحكيو احنا قرايه عادية ولا médecine؟ لا، خلينا نحكيو قرايه عادية. يمكن عندك معلومات عن médecine. médecine اقل حاجة في بالي 50 راهو العام. 50 مليون؟ مش médecine، médecine فرملية زاد تقرا. 50 مليون؟ اي. 50 مليون دينار توانسه؟ 50 مليون توانسه، اما التوانسة ما نقراوش غاديك، راهو معظمهم اللي يقراو. يا اخي تركيا ماهيش معروفة على الطب هي اصلا. والله عندها fac ات بسبيطاراتهم. شكون اللي عنده 100 مليون؟ ولاد بلاد نقراو في تونس، عندنا ما شاء الله. 100 مليون، حل بها cabinet عايشك. 100 مليون هذايا راهو معناتها في شنيا؟ في عامين؟ 150 العام. العام. العام، فاش نحكي؟ لازمك مليار باش تقرا، والله العام. يا والله حوالي. اسويم غالي، اما اللي في بالي هكا à partir من 50 منشي ماشي. والقرايه العاديه، خلينا نقولوا économie وكل، 9 ال average نتاعها 17 18. C'est le maximum معناها. ال moyenne. نتاعها. ال moyenne نتاع. قلت لك ما تحكيش معايا anglais، علاه تفضح فيا؟ علاه؟ حاجة اخرى، كي يقول لك لازم يكون عندك niveau B2 في l'anglais، c'est B2 في l'anglais. اي، يحكي لهم. الناس الكل راهي غاديكا تبدا تلبلب l'anglais. نحكيو على ال international student مش على الاتراك، خلط الاتراك تركي anglais هم ضعيف. تراك هذوك حتى متشبتين في متشدين مع لغتهم، حتى يقراو معانا تبدا ال accent نتاعو توجع لك راسك والله. Donc B2 B2 راهو فما كلام صعيب، انا تو حتى كلام راني ما نجمش نفهمه معناتها، فهمت؟ والحاجة الباهيه غاديك انك ت practicer l'anglais نتاعك مش normal. يعني انا تو وصلت لمرحله، قداش عام قريت بالفرنسي، نسي الفرنسي جمله. احكي معايا كلمتين نقول لك فاش تحكي. اما الحاجة والله، اما الحاجة الباهيه اني انا improv يت l'anglais نتاعي الحمد لله معناتها. وفي التركي؟ الحمد لله. اعطينا جملة بالتركي. Merhaba. Merhaba ذي نعرفها، merhaba. شو نقول لك؟ قول مثلا. Hoş geldiniz. ليه مالك، هذوما كلمات صغار عاد، انت تعرف تحكي بالكدا. قول مثلا. باش نوصل لك مرحلة كيفاش عرفت نحكي بالكدا، من بعد عملت chute، من بعد بديت رجعت. باش في التركي تحكي. باهي، قول جمله، قول لهم العباد اللي تقول، اللي تعمل commentaire ات خايبه، راه ما عندكم، راه ما عندكم وين توصلوا، انا رانيش نقعد ديما موجوده. صعيبة بالتركي، والله صعيبه. تحكي بجدك؟ لا، ما زلت لازم تقرا تركي. تحكي تركي ولا؟ والله نحكي، ما صعيبة هذايا، ما نجم حتى مسلسل. يا اخي تاخذ بالتركي مسلسلات، راك تعيش غادي. كان نكملوا بودكاست بالتركي تنجم؟ Evet. Evet، باهي. Alors donc الفازة اللي كنت باش تحكينا فيها اللي هي شنية؟ كيفاش عملت chute في التركي. Chute. اول عام انا بالتركي. اي عاد ما يفهموش بالتركي. ما يفهموش. مش على حاجه. هاي كمل فضلك. مروه، تو باش نحكي بالتركي وانت حط ال subtitles بالعربي، مش متعبش مروه، لا اكثر لا اقل. معناتها لا والله انا نحكي بالتركي، اما وقتها باش نحكي لك هذه من الطرائف الرسمي ما يعرفوهاش presque حد. حسيلو اول عام قلت لك دار fac، fac دار، بالرسمي راني من نخرج جمله. البوسفور ما ريتوش، ريتو كان في مارس، انا مشيت في سبتمبر. اي ايش بنعمل، ايش بنعمل، ايش بنعمل؟ حسيت بديت نلوج على خدمه، بديت نقلق، ما عنديش صحاب، ما نعرف حد، علاقتي مع بنوماتي ما كانتش كانتش باهيه برشا. باهيه برشا معناتها، نقدم لهم تحية تو، الحقيقة we are good معناتها، اما ما كانتش برشا باهيه العلاقه. Donc ما عنديش صحاب. ال fac اللي نقرا فيها، ال prep school، كانوا كلها اتراك. وقتها انا بديت ننطق بالتركي، عرفت؟ Tellement ما تحكيش anglais نطقوني. وهذيك شنو قالت ال prof؟ قالت مالك باش تتعلم التركي قبل ما تتعلم انتم l'anglais. L'anglais. في عامتها improv يت التركي نتاعي و improv يت l'anglais نتاعي زاد، بديت نتقدم. اي، الفازة وين صارت؟ حسيلو نلوج على خدمة، كيما نقولوا فما application تاع خدم غاديكا، نلقى خدمة باش تخدم في نايك، في شو اسمها، في تقسيم هناك، هذيك اللي مقابله سيفورا. حسير قلت في الدنيا ضحكت لك يا مالك، ضحكت لك في وجهك. قلت برا نمشي، تأنقت وتشيكت ومشيت. قال لك نطلع نتقابلوا قدام نايك متاع تقسيم. يا بنتي والله فما هبطيت هكايا ودخلوني في قهوة متاع الرجال، انا عم قد هك. حاسيلو طلعت شنو هي الخدمه؟ طلعت juste تمشي تقابلوا قدام Nike، مش هو ليه Nike، مكتوبة Nike ولا هي اديداس. حاسيلو شنو صار وقتها؟ حاسيلو يزوا فيا هكاك وانا وقتها مش فاهمه شويه، بنتي، وخفت الحقيقه، وكلها ولاد، فما طفله بركه، وطفله حالتها ترى كيفاه. شنو طلعت؟ ماشيين نتحايلوا على الناس. Impossible. والله في باش يدخلوك انت في خدمه. باش يدخلوني انا في ال noir، كيما نقولوا انا باش نبيع لك جرايد، باش نقولوا راني انا étudiante نقرا في ال fac الفلانية ورانا عاملين مشروع باش نعاملوا به رواحنا، تشري من عنا جريده. هو باش يسخف عليك، مش باش يشتري عندك الجريده، باش يعطيك فلوسك. كاني نتسول يعني. كانك متسولة، كان اللي يبيعوا في ال papier. انا وقتها فيش يحكي وفيش تعملوا عايش خويا، مش لهالدرجه. انا وقتها كانت عندي social anxiety مش normal، رهاب الاجتماعي. وليت تترجم لي، وليت تترجم. تعرفي بشكتاش؟ اي بالطبيعة. وقفنا وين دول باتشي وقدمت وقفت، قلت له هاك برا خويا، هز الجرايد نتاعك ولا ريتني ولا ريتك. تصور مالك واقفة تبيع في جريدة. صورة يحب يبصيني، معناتها كان يشدنا الحق كيفاش يبيع الجرايد معناتها. حسيلو قدمت القدام باش يكتشف فما برشا restaurant ات. قلت شوف مالك، باش تحدى روحك، باش تمشي تشوف خدمة. انا راني اول مرة في حياتي نخدم، راني عايشة مع دارنا الحمد لله، نهار ما نسيت شيء. معناتها معزم كرم. ما نعرف شيء معناتها في امور الخدمة. قلت يلا، دخلت الاول resto، قلت له تتحقوا شكون يخدم serveur؟ ونحكي اربع لغات، ديما نحكي اربع لغات ديما. شنو هما الاربع؟ الفرنسي، anglais، تركي، عربي. بديتش انا نحكي كلمتين français، نقولوا نحكي. نقولوا نحكي français. نقولوا نقولوا خمسة لغات. هم ما يهمهمش غادي ال français جمله. ليه، بالعكس. بحق؟ انا ما ريت، انا معرضني حتى حد غادي français. français تحاولنا في الخدمه حسي. اي صحيح. Green salad. Green salad. قال لي لا ما نسحقوش. قلت انا نهز اللي بقى من كرامتي ونروح، نرجع منين مشيت، شو جايبني البلاصة هذه؟ بعد قلت طيب برا قدم نفسي. في ساعة ايست. ما نحبش نطلب من عباد تخدمني، نحسها رزينة برشا. هذايا من الحاجات اللي تبدلت فيا في تركيا، اني نصدم، شو يهمني اصدم هكا. يمكن هذاك علاش بديت ال social media، اني صدمت هكاك. الثاني قلت له عسلامة، نحب نخدم ونحكي أربعة لغات. أربع لغات. قال لي لحظة نشوف لك العارف. هبط العارف، قال لي باهي OK. قلت له شنو باهي OK؟ قال لي اما نهارك هذي، نحكي لك راهو 4 سنين تالي، راهو زاد نهارك يظهر ب90 ليرة. 7000 يعني كيك. لا لا، بوقتنا تو 7000. اه، وقتها 9000 وقت fois 10 هي مازالت ولا؟ لا، اكثر اكثر اكثر. Fois 11، fois 11، نخلط عليها fois 11، 3 سنين تالي ولا؟ وقتها كانت استنى، 100,000، 100,000 كانت 60 دينار، 60 ليرة. بحق؟ اه، حاجة هاك، نسيت. نقولوا 15000. أما كيما نقولوا يمكن جت هكاك حكاية 30,000 توانسة. 90 ليرة. آه، يمكن حاجة هكاك، نسيت بالضبط، أما هكايا معناتها ال average نتاعها. هسير قلت له لا. قلت له شوية. لا، وانا ما نعرفش شوية ولا برشا، اما حسيت اللي لا، لازم يقولوا لا. Effectivement طلعت له يمكن وقتها للنهار ب200. 200 ليرة. 170، بعد طلعت له 200، اه. وقبل. وقبل طلعوا الناس الكل ياخذوا هكاك، معناتها هو حب يعطيني. حب يتحايل عليك. صحي. اقل حاجة حب يعطيك. وقتها صارت فاصل ال earthquake، الزلزال اللي صار، ووقتها ما نقراوش والكل يخص غليت ال période هذيك. خدمت خدمت خدمت. تعبت فيها ولا؟ أوه، اكثر خدمة تعبتني في حياتي. بالله. وقتها نزيد نعرف قيمة قرايتي، خاطر انا ربي يعينهم معناتها الناس الكل. طبيعة. اما خدمة انك تبقى 9 سوايع واقف على ساقي، انا كنت نتفكر من نبكي تو. 9 سوايع نبقى واقفة على ساقية، وانا ما كنتش معناتها كنت ضايعة في التركي، كنت اول عام من ما عنديش contact، اما خرجت منها اللبلب. بالتركي. نحكي تركي مش normal. اول عام هذا قعدت اول ثاني عام هكاكا معناتها، واما شني ما قعدتش نخدم شهر، خاطرني انا وقتها كنت نقرا عام anglais، donc نقرا شطر نهار، يا اما شطر الصباح يا اما شطر الليل، نروح ل 11. ماهيش part time، full time، 9 سوايع. اه، يعني حتى شطر نهار يحسب لك. اللي صحيح. لا، انا ما نمشيوش شطر نهار، نمشي له مثلا 5 متاع العشية، احسب 9 سوايع من بعد ال5، 11 ولا نص الليل. كهو فنمشي ونخدم، ما كانش عندي حياة. شنو عملت بهم الفلوس نتاع الخدمة مالك؟ صرفتهم في gratuit. والله تلقاني يعطيني بالنهار، يعطيني من نمشي نفندق، من بعديك بديت نلم شوي، بعدين لميت روحت لتونس. إيك عملت بهم حاجة تصلح؟ تعبك على الأقل مشي في حاجة بيه. تفردت بيه، ليش نقول شريت تفكرت وقتها لميت ومشيت شريت lunettes روحي، cadeau روحي وقت التو مستحفظ عليها lunettes. lunettes نتاع شمس؟ ايه lunettes نتاع شمس. تفكرت الفازة، اي وقتها كلفت لي 3000 ليرة فازة هكا، وحتى هما التو still 3000 ليرة غالي. مشيت شريت lunettes روحي، حتى فلوس كل فيه. اما شني ما نخدمش شهر كامل. 3000 ليرة هي 300000. لا أكثر وقتها. وقتها أكثر وقتها يمكن 600 ولا 700. غالية وقتها لمي. أما شنو نخدم 3 أيام ونقص جماعتين وبعد نخدم 4 أيام، ما كنتش ديما خاطر وقت القراية ياسر صعيب، فهمت؟ وخدمت في رمضان وانتي صايمة وكل وانا صايمة ونصور نفرق على الناس في الماكلة، وساعات يخليني وين متاع ال jus نبدا نعبي انا نبدا يا ربي يا ربي يا ربي اختي شي. تعلمت من ال période هذيك؟ تعلمت الحمد لله، تعلمت قيمة الفرنك. c'est bien. تعلمت ما يجي شيء بالسهل، شيء ما يجي بالسهل. ويمكن من التجارب هذيك ما كنتش انا تو معناتها. وقت ال décision نتاعك انت هذيك كانت زيادة والا كنت ملزومه انك تخدم مالك؟ لا لا الحمد لله مستورة الحمد لله. انت عندك وين تسكن وكل شيء؟ لا الحمد لله. اي اما انت حبيت تتعلم. اما واحد كي باش يزيد 100,000 ولا 100 يورو مش باش يقول لا زاد، فهمت؟ بالعكس تولي تخرج، مش تخرج اكثر، اي مين تتفرهد اكثر، فهمت؟ تعيش مرتاح اكثر، حتى تنقص على دارك. وما الحقيقة ما نقصش على دارنا، مش ما نكذبش عليك، اما مشيت صرفتهم على روحي، فهمت؟ يعني plutôt زدت des besoins ليك انت، يعني زدت حاجات ليك انت وخلصتهم انت بفلوس. اصعب période وقت خدمت في رمضان، تصور 9 سوايع نبدا واقفة وما ناخذش ال pause ويذن لاذين وما نشربش، ما يخلينيش نشرب حتى شربة ماء. تو نحسبي عليهم والله. قلت لك حلقة متاع تحاسبي اليوم، حسبي الله ونعم الوكيل. تخيل انت نبقى لل10 متاع الليل باش نشرب شربة الماء. علاش؟ والله خاطر ما يخلينيش نمشي، بالرغم انا الوحيدة اللي صايمه غادي وفي بالي صايمه. نهارت من نهارات وشني ناكلوا ماكلتهم برجر حاشا نعمة ربي فيه خسه شوية مايونيز ودجاجه وكها، والله لاني نبالغ هذا هو والله. donc مرة من المرات يجي أنا على حسابي خاطرني تعبة وصايمة نهار كامل واقفة، okay خدمة أما شوي إنسانية معناتها زيد، نلقاهم مش مطيبيني مقارونتهم هذيك بيضة و حاجة bizarre، أما ريت ساقين الكلافس مطيبينها ونهبل عليها. ساقين الكلافس بكش تقصد haricots verts، لوبيا خضراء. ومعاها اللوبيا لا معاها اللوبيا، اما مش اللوبيا متاعنا، اللوبيا مش اللوبيا خضراء، لا عندهم لوبيا اكبر هي حاشا نعمة ربي. اللوبيا الحمراء كل هكاك، ما هيش لوبيا الحمراء، ريتها الجلبانه الوحدة البرانيه متاع الجلبانه هذيك يطيبوا فيها ايه اما اخشن، ونهبل عليهم يا امل ونفضحوا قدام الناس نسخسخهم الكل، ولا يسكت في، قلت له لا تسكتني ولا تمسني ولا تضرب بي، قلت له انا يا اخي نخدم عندك معناتها يا اخي احنا حيوانات ولا عبيد باش تعطيني ماكله هكايا، والله ما تحشمها وانا صايمه نهار كامل وما تخلينيش لا نشرب لا حتى بعد تعطيني ماكله هذيا. وجاي العرف الكبير وقلت له تو انا راه مستغنين عليا راكي اما انا عندي صحيح، اما انا عندي عزه نفس، عندي يعني كنت 9 سوايع هذوك مستغنين عليك، من 9 سوايع هذوك تخدم فيهم صحيح نخدم، وراني انا راني كي نخدم حاجة نحب نحلل فلوسي، فمش نخدم قاعدة هكا. والله نتفكرها حتى باش نتك على كرسي قولي لي اقف، سقطوا يا رب والله حسبي الله نعم الوكيل فيك يا ابي، نعم الوكيل فيك. شو اسمه؟ ابي. نسيت اسمه ابي معناتها اخي. اي نسيت اسمه الراجل نعرف راه تركي شوية اي نحسب يا ما نسيت اسمه. حسي ربي يعرف ما ينساش. العرف الكبير وقال لي وقتها مازلت يمكن ساعة باش نروح، قال لي برا روح ونهارك هكا خالص. قلت له ما تحش في قلبي خطوة بالطبيعة نهاري خالص، خدمة نهار كامل جت على ساعة معناتها بقدش من ليرة معناتها. حاسه اما تعبت فك العام، تعبت تعبت تعبت. اول عام غربه مازلت مانيش فايقه انا وين، فاش نعمل، بعيد على دارنا 4 اشهر. علي ما بطلتش ملاك وانتي الحمد لله يا ربي معناتها. هذاك كان challenge، انا قلت لك ما كانش challenge هكا في العذاب. ما هو باش ال challenge هذاك باش انت تشوف روحك انت قداش تستحمل، شوف روحك انت. اسمع، وليت عندي الخوف والله من اي درجه، في بالي زلزال، وقسما بالله والله. عندك الحق. والله العظيم، خاطر واحد ولا خايف، sorry. حسيلو donc كان challenge لي انا، يا نكمل يا لا. قلت لك خدمت في رمضان، انا وصلت رمضان سيء، فهمت؟ رمضان سيء معناتها. خدمت في العيد الصغير، خدمت في العيد الصغير يا ربي. احنا صحاب معناتها still توا متفاهمين، انا وصاحبتي نمشيو نصلوا صلاة العيد. انا صبحت راقدة بشوية وقت. انا نقضي ما نحكيش اسراري انا في البودكاست مع امل، نحكي في كل شيء. حسيلو يا اخي كي تنبزنا هكايا ما جيتش، قالت لي ما عادش خارجه ودرا شنو. قلت هاي باش نعمل، نمشي نخدم برت النهار. وكان نهار هذاك تاع 3 ايام، يعني تخلص 3 ايام جنة. قلت اما شني، شبكيت في الخدمة، شبكيت، راني بنهارتها بالغصة نبكي. تصور عيد صغير وتخدم والدنيا معبية وترافي هكا عبيد جاية تخرج وتاكل برا وكل. شبكيت، يمكن عديت 5 سوايع انا في الطريق. كانوا بتصب لك هذوك، انت عامله des challenges تعذب فيهم في روحك. مش des challenges، انا باش نشوف روحي شنو نجم نعمل. هاك ريت روحك ça va. ça va، وقفك، فهمت؟ نشوف روحي انا شنو نجم نعمل. انا خاطر كنت مدلة، ما كنتش خدمة وانا خدمة معناتها. normal، من الليل direct مشيت ال level هكا نتاع بكي في التواليت 5 سوايع. ما عادش نخدمها لتو، حتى لتو، حتى كي نبدا نحب نخدم ما نخدمش خدمه. صحيتك. عذاب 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 عذاب. ربي يعينهم اللي يخدموا. والله ربي يعينهم، ربي يكون في عونهم، وشوية انسانيه معناتها للعروفات. للعروفات والله. ما انت ما يخليكش تقعد شربة ماء. خليك تشرب شربة ماء، لطف يا رب. والله يخليني نشرب شربة الماء، والله نشرب ساعات، فما ايامات نشرب بالسرقة قسما بالله. حول ولا قوة الا بالله، 9 سوايع ما تشربش ماء، راه تعرفش معناتها. قسما بالله. ونبدا تخدم، راهو راك وقتها كيفاش جاي، يمكن جاي في افريل رمضان. نتذكرش 4 سنين. انا بيجي ما نتفكرش، اما فما شوي سخانه، اي خاطر كي جاي العيد جا ربيع هو، فهمتوش؟ بكيت في نهار العيد. فاليك. اما بعد كي روحت خذيت 3 3 ايام. ايام وخدمت نهارين، معناتها 6 ايام. مشيت ل gratis ومسحت دموعي. وعليا عندك روحها في gratis. والله وكنت بحكي gratis وقتها في ثنية المرواحة هكاها. اما لازم الواحد يخرج من ال comfort zone اللي هو فيه، خاطر sinon مش باش يتعلم الانسان، باش تبقى ديما تحت جناح امك وبوك. اخرج وجرب باش يصير. صحيح، عندك الحق. صحيح هكا. ملوكا نتعداو ال rubrique vrai ou faux. هاي. هذا هذوكم كال vrai ou faux هذوكم. صحيتك صحيتك. باهي، باش نبدا. اش تعمل ملك؟ اش تعمل يا ملك؟ نبداو باول سؤال ملوكة، صحيح ولا غلط انه كي تعيش البرة بعيدة، معناتها تتغرب على عائلتك وكل، يخلق منك امرأة قوية؟ كان فما 10. صحيح. يخلق منك، نحبش نكون نقول هكا، اما راجل. راجل بمعنى القوة معناتها. يخلق منك انسان اخر، مهما كنت انسان باش تخرج لبرا. انا قلت لك déjà كنا نحكيو فيه الموضوع، معناتها راك باش تولي عبد اخر جمله. صحيح ولا غلط اللي القراية في اسطنبول ارخص من القراية في تونس؟ غلط. نصلحوا في المفاهيم. غلط غلط جمله، انا قلت لك. غاديكا اغلى. اغلى برشا. déjà اللي حكيته قبيليك على ال médecine في تونس من 5، 6، 7. اي فما 13. 18. في صحيتك، هكاك ما يفوتوش. يمكن، اما في بالي. فما 13، فما ال MSB والكل 12، 13 يمكن. انت وال département اللي باش تقرا فيه، مش كيما تقرا business، مش كيما باش تقرا مثلا engineering، فهمت؟ كل département وسومو. وسومو معناتها. اما en tout cas في تركيا اغلى. اي، اغلى برشا. صحيح ولا غلط اللي les réseaux sociaux يعاونوك باش تتحدى روحك وباش تخرج من ال comfort zone نتاعك؟ par expérience هذا. Donc هذاك اللي صار. اي، خرجت اكثر من ال comfort zone نتاعي الحق. باهي، تحب تزيد تحكي؟ لا لا. به، صحيح. حسيت حكيت برشا. لا لا، ça va. صحيح ولا غلط اللي الطفل اللي تخرج تتغرب تكون ديما محاسبة أكثر من الطفل؟ معناتها يكون العينين عليها أكثر، الكلام عليها أكثر، المحاسبة أكثر من إنه يخرج يتغرب من الطفل. طرف الوالدين ولا من طرف المجتمع؟ من طرف المجتمع والوالدين حتى. لا، الوالدين الحق لا، الحقيقة دارنا عندهم فيه ثقة 1000%، الحمد لله. أما الحقيقة أنا ما واجهتش حاجة هكايا، فهمت؟ donc neutre. neutre معناتها. أما نحس أي. حتى مثلا تعرف مالوكا، توا كي تجي فرصة متاع خدمة لبرا مثلا الطفله، وتجي نفس الخدمة هذيك ولا نفس البلاد plutôt اللي باش يمشي ولا الطفل، ديما تلقى الطفلة يقولوا عليها فكلي جاتها خدمة لبرا، جاتها contrat لبرا، باش تمشي هكا، باش تعرف رجال، باش ترى شنو، فهمت؟ كي طفل ما يقولوش عليه معناتها الحاجات هذيا. مش يخدم لبرا. مش يخدم ويعطي الصحة ويكا وربي معاه وكل، اما الطفلة مسكينه ديما. هذوما. الحمد لله. الحمد لله. باهي، باش تعديو pour ou contre هذوك. اه هذه. مالوك، شو بدك بسؤال شخصي شوي. اه ايه. pour ولا contre كان يجيك راجل تو؟ يا بنتي مازلت نسأل. راجل، ايه. زي مالك، شنو ما عندكش عقد عادة؟ جاوك بيه، باش يجيك راجل في الحلال عقد. انا ضد الرجل. شو ما قلتليش؟ كان قلت لي رانا حكينا فيها هذايا من الاول. لا، مش ضد الرجل، مش من ضد الرجل. فدلك. اختي، فدلك بالطبيعه. خليني نكمل سؤال. كمل. باهي، pour ولا contre كان يجيك راجل، ما تعاودش تنزل عليك، يجيك راجل يقول لك، باهي خلينا نقولوا راجل تقدم لك هكاي في الحلال وكل، انسان باهي، يقول لك نحبك تخرج من غاديك من اسطنبول وتجي تعيش هنا في تونس. كي نعمل هكا contre. اه، تقبل والا لا انك تقص على معناتها c'est bon، يوفى ال parcours نتاعك غاديك؟ في توا في طنبك قرايتي؟ يجيك ملك توا في طنبك قرايتك توا، انسان باهي، انسان يخاف ربي، انسان راجل قد المسؤوليه، عنده فلوس، مزيان، باهي، متربي، العباد تحبه، يقول لك يزي مقري. كان جيت فيه الصفات هذه الكل ما يقوليش يزي مقري. تحكم عليا انت، تعرفش. اي، كان هو كان جاي يحبني ويحب مصلحتي والكل ما يقوليش هكا. يقول لك مثلا هكا هو يزي من اسطنبول، يتخرج وكان عنده حلول اخرى، مرحبا. اما باش يقول لي يزي وننزل، معناتها انزل، يعني contre انك تبطل توا قرايتك على اي سبب، على اي سبب. اي سبب كان. اي سبب دارنا يقول ما عندنا فلوس باش نخلصوا. معناتها دارنا وتمرميد نحكي لك فيه هذا الكل، من بعد يقول لي برا برا. باهي، pour ولا contre كان يجيك راجل؟ شنو يقول على الرجال؟ لا، juste جاني سؤال هذا تو البالي، حبيت نساله. لك على الرجال عادي. pour ولا contre كان يجيك راجل بنفس المواصفات اللي كنت نحكي لك عليها، اما يقول لك نحبك تتحجب؟ اي، مش نزيد. شنو تحبني نتحجب؟ يعني الشرط؟ اي، يقول لك de préférence نحب قبل ما نعرسوا نحبك متحجبه، انت باهيه والكل ولقيت فيك المواصفات الباهيه الكل، نحبك تتحجب. ما هي باش نعمل contre بشوي. contre ما فيهوش راه ولا فيهوش. لا، بشوية معناتها ما نحبش تفرضوا عليا. اما ماكش contre l'idée؟ لا. مش l'idée نتاع الحجاب، اما ماكش contre انه راجل مثلا كي يجيك يتقدم لك يكون contre؟ ما نحبش تفرض علي انا وحدي. كان يقول لك ماذا بيا؟ شرايك؟ لا، فما فرق بين ماذا بيا وش رايك. هو مش راي راهو. ايوه. مش راي هو. صحيت، نولوا لهنا ما عادش يطلب في راي، يولي يحب رايه هو اللي يمشي وقتها. ليه، هو مش رايه، هو حكم ربي ملك. اي. مش ما تنجمش تقول شرايك، ما تنجمش تقول لك ايش رايك مثلا. يقول لك تقولش ماذا بيا فيها الحاجة هذيك وقتاش. انا رايي نحبك تتحجب مثلا، نحبك تتحجب. ربي يهدينا. ان شاء الله ملك تتحجب. حجابات من عند امل خاطر ياسر محليهم والله. ملك تتحجب، عندك كادوات، عندك الالوان الكل cadeau، بهيشي هكا تحجب عش اختي ابطا شوية مش. ان شاء الله ربي يهدينا. الحقيقة ما نحبش هو يفرض يقول لي تحجب ولا قبل العرس لازمك تتحجب. انا وهداية ربي معناتها تنجم غدوه يهبط بودكاست انا متحجبه، ما تعرفش، انا وهداية ربي. اما ان شاء الله في القريب جدا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نتمنى لك الخير الكل يا رب. امين اجمعين يا رب. pour ولا contre مالوكا النساء اللي تقول مثلا انا ما نظهرش روحي ولا ما نظهرش بدني ولا حاجه على خاطر نظره العباد، يعني تخفي روحها باش العباد ما ينقدوهاش. Contre، علاش؟ شمك فيهم؟ بالرسمي شمك فيهم معناتها؟ فما عباد عرفتك شكون تحشم هما؟ هكا ولا تقلقها نظرة العباد ليها ولا الانتقادات تقلقها. اي، وعلاش تقلقك نظرة العباد ليك؟ هل أي voilà. هما يصرفوا عليك، يوكلوا فيك، يشربوا فيك؟ علاش تقلقك نظرة العباد؟ شنو بيناتكم؟ بلاك bloqué. صحيح، ما يفيدوها حتى شيء، ما يزيدوها والله ما حتى شيء. يفيدوكش، بالعكس ينقصوا عليك ذنوب. نهار اخر يبدو يحكوا عليك، ينقصوا عليك انت من بعد. اما شي يهمك فيهم؟ معناتها كان انت باش تبقى عايش على انت عايش على خاطر الناس مش على خاطر روحك. هاي قالت لي، هاو قال لي، هاو درا شنو، هاو حكى علي على درا شنو، باش يتعدى عمرك وانت تبقى خايف باش انك تعمل اكل حاجه هذيك juste على خاطر نظره الناس. نظرة الناس. وقت اللي هو الناس يحكي عليك نهار نهارين، بعد عام ينساك. يمشي عليه راحتي، حتى هو في نهارتها ينساك. يعمل commentaire خايب خاطر وينسى. قلبه خايب ويمشي كان يتعدى للي بعدك، عرفت؟ كان انت تمشي تشكي به للمركز ويجيبوه تا ينسى لي انت اصلا موجوده في الدنيا من صحيح، فهمت. صحيح، ربي يهدي ان شاء الله. امين. ملوكة، قل لي شنو مواصفات رجل الاحلام تاعك؟ كيفاش تحبوا هكا الراجل؟ ماكش تبوزي، ماكش تبوزي، حط ال buzz غادي. شنو الاسئله الجميله هذه؟ تعملي كيما شيرين وسي والله. كيفاش؟ السؤال هذا على غفله جبتهولي. رجل احلامك هكا ان شاء الله يا ربي في الحلال نهار اخر، كيفاش تحبوا يكون؟ شنيا mentally زوج ولا أحلام. كل شيء، حتى physique، قلت حتى عندك الحق ال physique تقول لي حتى عيني زرق نحب مثلا. لا لا، نحبوش عيني زرق وشعره اصفر، ما نحبوش تركي ها من تو، نحبو التونسي. والله ذكرتني كنت نسالك. ليه نحبو تونسي، هو الله اعلم على المكتوب راهو هو الكل، اما نحبو تونسي. تحب ولد بلادك، عندك الحق. نحب تونسي نفهم ويفهمني، لا اشكم ولا بنم ولا بتانم، هذيك الكل باش يقولها لي، غير يقول لي ملوكتي. نحب انسان مثقف، متدين، يفهمني ونفهمه، انسان متخلق، متفهم، كريم، عنده الاخلاق، اخلاقه الاخلاق. اخلاقه تبدا باهية. حاجه تهمك برشا الاخلاق. الاخلاق اهم حاجه في الدنيا. صراحه اهم حاجه. اي ليه؟ شنو سامحني، انت مش اخلاق اخلاق معناتها زايده اخلاق. اخلاق اللي تخليك تعيش في كيما انت عشت في داركم، قاري لبرا، معناتها مهون على روحك. انا مهون على روحي، نخدم على روحي، من بعد اخلاقه هو معناتها وداركم خاسرين عليك وكل. صحيح صحيح. Donc نحبه يكون ماديا ظروفه باهية. معقول، ويحب دارنا ويحترمهم معناتهم. تحب رومانسي ولا؟ بالطبيعة، شكون ما تحبش الرومانسية؟ اما ما يكونش لبق برشا معناتها. لبق. نحبه تونسي، هو تونسي. محرحر. صحيح، التونسي ما عندوش over رومانسية، ما عندوش كل شيء، فهمت؟ نحبوش انسان عصبي، نحبه يكون انسان هادي، خاطر انا عصبية وهو عصبي. دخل الدنيا. دخل خريطة الدنيا. مواصفات بسيطة معناتها جدا، نحب يكون كريم. بسيطة جدا. اي بسيطة. المواصفات الباهية الكل قلتها انت. اي هو فماش عاد باش تلقاه parfait، لازم تلقى حاجة كامل لله اكيد. بالطبيعة، اما على خاطر نمن ان شاء الله امي ما تراش الفيديو هذا يا رب. باش نهبطهولك الفيديو هذايا باش نمركي امك. على خاطر الحب نمن الو الانسان ينجم يتغاضى على حاجات. صحيح. ك défaut اللي عندك انا خاطر نحبك. يا انت وال défaut زايده، مش يبدا ال défaut مثلا عبد يضرب فيك ولا عبد يستهلك في مخدرات ولا اللي ما نسامحش عليهم. شنو الحاجات اللي ما نسامحش عليهم؟ الخيانه والكذب، الخيانه والكذب، الكذب والخيانه، ما نسامحش عليهم الجمله مهما كانت العلاقات، معناتها زوج ولا اصدقاء ولا اي حاجه. الخيانه والكذب ما نسامحش عليهم. صحيتك. هذاك هو شنو نحب يكون كريم، كريم معايا وكريم مع الناس وكريم في مشاعر، وزاده ما نحبوش زاده كتوم. Parfait. فهمت؟ ان شاء الله ربي يطيح بيك راجل يا رب. امين. في المواصفات هذه الكل اجمعين زاد. اجمعين امين لكم الكلكم اصدقاء الزوجه الصالحه يا ربي في الحلال بالكل. ونحبوا زاده امور دين فايق شويه، معناتها مش فايق لا صلي ولا جمعه ولا حتى شيء. حطها عاد صلي، حطها من les conditions. قلت من الاول. صحيت. قلت صلي. ان شاء الله يا رب. ملوك انا تو باش نعطيك cadeau. ولازم ال love language نتاعو انه يهديني، خاطر نموت على شكون يهديني، خاطر انا ال love language نتاعي اني نهدي العباد اللي نحب. يا هاوكا باش تكون في بالك من توا تحب راهي الاخلاق مهم. موجوده الاخلاق باش نجم يهدي لك بها. او لازم يكون متثقف راهو، سامحني. مليك مع وخيتي باش احترامي. تشوف الحلقة وانت مازلت لازم حلقة واحدة على رجل قلت لك الاحلام. قلت لك المواصفات ما فيها حتى شيء بسيط. مثقف معناتها، قاري، يخدم في خدمه، كان عنده يخدم business على فيه. روحه ما يسالش هذا. سيلش. ما يهمنيش في الثقافة نتاعو. يزي بلاد باهي. شوف، انا اخترت لك ال cadeau هذايا. انا كنت نجم نختار لشكون نهديه معناتها من les invités نتاعي، خاطر نصور من بعدك انت مع عباد اخرين، اما puisque هو ال cadeau هذايا من عند الف ب، فيه touche تونسية نتاعنا وفيه ال touche الدينية معناتها نتاعنا هكا كل، مش ما عندوش علاقه، راهو مش ديني معناتها، اما حبيت تهزو انت comme cadeau معاك لتركيا باش تتذكرنا بيه. ميرسي. هاو cadeau من عند الف ب. عايشك الف ب، thank you. البهجة عايشك. تبدا هنا. البهجة تبدا. حلو بالله. شوفوا. شوفوا. unboxing، استعملنا unboxing unboxing. time. بعد الميكرو، لا. نجم تحلو كيكه. اما نقاسيش هكا. اش معناها تقاسيش؟ طلعش فيه سيء. طلع باهي، طلع، خرج هذاك، خرج ال box هذاك وابدا طلع شنو فيه. يا كنت فرجت. زوجي المستقبلي. هات. إلى هذا عليك. زوجي. بسم الله. محليها اللون على الاخر. اي، ال packaging ياسر يقتل، ياسر محلية، عجبني، مش normal. رحلة الألف ميل تبدأ بخطوة. تحسوا كتاب حاجة. فيه برشا حاجات هاكا من تالي، هو صندوق البهجة، فيه برشا حاجات. ومن تالي تقرا شنو فيه. فيه مفكرة طعام كامل. محليه. وفيه كتاب فيه مخطط خريطة متاع العام سنوي. الكامل، صحيت. محليها، تجي ايديك cadeau ياسر تقتل. شوفوا محليها، تنجم تزومينا، ياسر محليها والله. خل excited باش نشوف شويها. شوفي. والله محليها محليها. بسم الله، واو، هذه محلاها. عنا ال هذيك المفكرة، هذيك فيها مفكرة. تلقى نهارك الكل، بالنهار بالشهر، فيها les détails. ميرسي. الكل. ألف ب. ألف ب، merci beaucoup. شوفوا هذه المخطط الأسبوعي، خاطر أنا إنسانة برسمي عندي ألف حاجة وديما ننسى. هكا تقيد فيهم les commandes ياسر محلاها. نتاعك. ما حكيناش على ال business نتاعي. ايه. محلاها، merci beaucoup أمولة. صح. محلاه محلاه. شوفوا حتى من تالي العادات الأسبوعية وشني بتكتب أولوياتي ومهامي ومشترياتي. ايه، خاطر ديما نمشي نقضي في تركيا وننسى شنو باش هذيك فيه نقضي. مهام والمشتريات زايدة. ياسر تقتل، ياسر محلاه. حلو في الدار الاخر في عقلك. cadeau. نعرف ال unboxing يحب واحد هكا حلو هو. والله نزيد نعمل لكم unboxing في الدار. وهذه شنو هي؟ هذيك كبيرة برشا، مخطط السنوي هذيك. تحط فيها les voyages والله. نتاعك، كان باش تهبط لتونس، كان باش تمشي لبلاد اخرى. ان شاء الله. هذه شنو؟ هذوكم des stickers. stickers. يا محليهم. oui. انطق جمالا او تجمل بالسكوت. اش قول هذه، اكتبي لهم هذه، حطي لهم في بالرسمي، ال bio. هذه حطها في الوحدة انت. صحيح. ياسر محليها. انطق جميلا او تجمل بالسكوت، العباد اللي تقول كلام نرجع خايب. يوما الى حينا، ياسر ياسر معبره. ما احلاها. والله. محلاها على الاخر ولا تيس. دوام حاجة الحال اخرى من المحال. شفت ال calendrier ملاك، الحاجة اللي عجبتني اللي هي بالهجري عندنا الكنت لاحظتها. عندها ال calendrier العاديه. لاحظتها، voilà. تقول لك قداش عنا في الهجري، تقول لك احنا عام هكا 1000 1447، 1448. لاحظت الفازة هذه، هذيا واحدة صغيرة. ايه، كل شهر تخيط دي فيها. بتاع تحدي الشهر. ايه، les challenges. بربي ما عادش تحط لنا les challenges اللي كنت تحكي عليها معلش. محليه، في برشا حاجات. oui. ياسر تقدر هذيا تاخذ في ال notes نتاعك. oui. خاطر في الكوماندات. صحيت. والله merci beaucoup. صحة. أمولة. وفاتحة. عايشك، merci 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 beaucoup. ملوكة. ياسر محليه ال cadeau، قداش محليه والله، وزيد حاجات نستحق لهم انا على الاخر. صحة. وزيد ال packaging ياسر ياسر يقتل. محلاه. ياسر محليه. يدي cadeau ياسر ال packaging. محلاه. اي، ياسر مش normal، زيد في برشا حاجات معناتها. صحة وفرحة. merci beaucoup اموله، نحطوا لهنا. حطوا عليك غاديكا. صحة بس وفرحة. نحب ملوكة. نحكي على حاجة بركة. قل لي. معناتها، باش انك ما تضغطش داركم في المصروف وما فماش راهو هذا باش تخدم خدمة راك باش معناتها انت كان عارف داركم باش يستحملوك 4-5 سنين، OK، اما داركم باش سبحان باش الله معناتها ظروف والكل فك عليك. تستصعب عليهم. ما is not worth it، نقولها is not worth it باش انك تمشي تصرف فلوس داركم وتعرف وتضيقهم على تركيا، is not worth، ابقى في تونس. oui. فهمت؟ معناها كان تعرف روحك غاديكا تنجم تمشي تخدم غاديكا وتعاون داركم وكل شيء هاوكا، ولا عندكم فلوس juste جماعة سبحان الله. ماستير راهو، juste جماعة ماستير أكا هاو. شنو ينجموا يخدموا؟ ينجموا يخدموا، يقراو. فينا لا. لا، الاخرين لا، ما عندكش يعني انت وقت. مثلا توا ما تنجمش. ما نجمش نخدم full time وفي نفس الوقت ما فماش part time، donc ما نجمش نخدم. اما حليت ال small business نتاعي gratis by ملاك. Gratis نجيبوهم لكم. جيب من تونس، donc اي حد نجم نشوف ال cadeau نتاعي نوريهم. اي بالطبيعه. حتى انا زاد ذكرتني. هاي الوحدة نتاعي. الوحدة عجبتك الكريمة ما. الكريمة ما تفتق ريحتها، تفتق تفتق تفتق. اغزر كيفاه جابتني نفس الكريمة ما هذيا، ريحتها ياسر فيه وحفخات البنات، ريحتها تفتق. والله. تفتق تفتق، مش عادية. والتو موجودة في الريحه، وال marque هذيا نتاع الكريمة ما مطيره على الاخر. انا عندي منها في الاخضر كلي بال olive. اه اي، انا مش نموت على fraise في اليد. مش normal، مش normal. ميرسي ملوكة، صحة فرحه. Merci beaucoup. Donc اي عبد يحب على des produits من عند gratis يكلم ملاك. وراو زايدة هذي eau micellaire، محليهم محليهم. ما حبيتش نجيب لك مكياج خاطر نعرفك ما تمكياج. اي، ما نعملش برشا مكياج. ربي يخليك ملوكة، كي جيت انت هذيك الفايده. عايشك أمولة. واللي يحب حاجة من gratis يكلم ملاك. وراهو لازم تعرفوا معناتها الاصل والباقي التقليد. Tout en sachant صحيتك اللي راهو هي باش تجي، راهو باش تخلص transport، باش تخلص البيي، باش تخلص معناتها تعبها اللي هي تمشي وكل شيء، راه فما commission. Donc العباد زاد لازمها تكون متفاهمه وكل. مانيش باش تغلي عليكم، اما هاكا تجيب لكم الحاجات اللي تحبوا عليهم من اسطنبول، هكا ولا؟ Yes. Bravo، merci ملوكه. Donc باش نخلي لك كلمة الختام. باش تغزر تعديت الحلقه. باش تغزر للكاميرا، كان فما حاجة تحب تقولها تنجم تقولها bien sûr، اما باش تغزر الكاميرا، كيف فما conseil هكا تحب تعطيها للبنات، que ce soit على القرايه، على السوشيال ميديا، على اللي تحب انت، free space، تفضل اغزر الكاميرا. اول حاجه، اقراو على رواحكم، اقراو اقراو اقراو. راني انا ما وصلتش لتركيا juste خاطر دارنا عندهم فلوس مشاو قراوني. راني قريت، خاصة عامة الباك راني قريت، وقلت لكم وصلت l'ISG. باش نحط لكم repère تاع راني انا انسانه قريت، والحمد لله عندي بلاصة في تونس. اما انا تبعت اني نجرب ونخرج من ال comfort zone نتاعي. اقراو على رواحكم، ابقاو ديما اقراو، راهي قرايتكم هي اللي باش تحل لكم البيبان الكل. راهي حتى ال business اللي عملته توا، الله اعلم مؤقت ولا مش مؤقت، اما راني نعاون به في روحي. تبع domaine القراية نقرا فيها. انا نحب راني les challenges هذوما اللي كنت نحكي لك فيهم، امل متاع اني نجرب ونشوف روحي انا درجه انا نجم نوصل ونستحمل. نعرف اليوم حاجات صعاب وحاجات ساعات اكبر مني، اما انا نحب نجرب. اقراو على رواحكم، ما يهمكم في حتى حد، خاطر الناس الكل باش تنسى، معناتها باش يسبك وينسى بعديكا. Donc ما تركزوش مع كلامات الناس. اعمل الحاجة اللي تحب عليها انت، على خاطر باش نعيشوا مره، وبالطبيعه في اطار المعقول زاد، حاجة نحبوا عليه في حلال ونتبعوا كلام ربي. شنو اخر نحب نقول؟ نحب ننصح برشا نصائح، اما ردوا بالكم على رواحكم، على صحتكم. صحتكم الجسدية والنفسية اهم برشا من اي راي متاع عبد معناتها. صحيح، ميرسي ملوكة، فرحانة برشا انت بحذايا هوني. تعرف قداش نحبك، وان شاء الله نتقابلوا في برشا بلايص اخرين. ان شاء الله يا ربي. مش يربطنا كان ما يربطناش كان البودكاست. ان شاء الله. ونحب نقول لك كمل في اللي تعمل فيه، وراك ياسر محلاك وياسر تعطي هكا énergie ياسر محلاها في انستغرام وكل، وكها نتمنى لك برشا خير وبرشا نجاح يا رب. عايشك اموله، merci beaucoup، عايشك على l'invitation. مرحبا. So grateful اللي عرفتك، معناتها تقابلنا في اسطنبول، عاد تقابلنا هنا، ان شاء الله نتقابلوا في الخير ديما يا ربي. يا رب. محلاه البودكاست، محلاه القعده، برسمي تعدت خفيفة مش normal، البلاصة ياسر محلاها. وكهو ان شاء الله راك مرة اخرى نتقابلوا في اسالني مرة الجاية شكون راجل احلامك، يبدا معاي. يبدا معاك راجل احلامك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله بعد الماستر يما، بعد الماستر. بعد يما يما. يما، بعد الماستر والخدمة يما. Juste حاجة اخرى، تبعوا احلامكم، واي فكرة تخمم فيها طبقها، مهما كانت العواقب من بعد تتحمل انت المسؤوليه. ولهنا تولي انت انسان ناضج و mature وتولي انسان معناتها، خاطر مانا انا باش نعيشوا مرة واحدة في الحياه. فجرب اللي تحب عليه، جربوا، عاودوا في اطار المعقول والكل. انا من قبل ال business هذا نحلم بيه ونحلم برشا حاجات، ان شاء الله ربي يسهل فيهم. امين يا رب. خذيت الخطوه، جرأت، كنت جريئة وخذيت جربت. وجربت، خذيت ال risque وتحملت مسؤولية و still نتحمل في المسؤوليه. تعديو عليك حاجات زاده. تعديو برشا حاجات. انا باش وصلت للنقطة هذه وراني still معناتها راني by the way راني بديت مشروعي صفر. معاونات من اي حد، بمالي الخاص يعني. معناتها بديت budget ياسر صغير بدون معاونات من دارنا وحتى شيء. وال budget منين بديتو؟ خدمت في اسطنبول، خدمت في برشا حاجات، خدمت ماهيش social media، يعني في وسط ال social media. معناتها انا اصلا ما نحبش نعمل برشا les pubs الكل، نحب نحافظ على مصداقيتي ونبقى كيما انا معناتها. اما still حتى كان نعمل معناتها انا كيما انا. ف0 مليم من ال social media، 0 مليم من دارنا، فلوسي، مالي الحر اللي خدمت به في اسطنبول وتعبت وعرقت عليه وبديت به ال business متاعي يعني. فما تعملوش على داركم في كل شيء. it's time معناتها باش نفيقوا وباش نخدموا على رواحنا وباش نعملوا فلوس. ما تقولش هذيك خاطر في تركيا تحكي هكا حاجة سهله. لا، شكون قال اللي هي حاجة سهله؟ انت ما تعرف حتى شيء علي انا عملت بيه وتعديت بيه. وتعديت بيه، voilà. فيس اي حاجة تخمو فيها ابدا وكها، ابدا باللي عندك. مش لازم انا نشري iPhone درا شنو، تليفون درا شنو، لا، ابدا باللي عندك وكها. صحيح، ديما ابدا باللي عندك واللي يجي على ربي، وباللي يصير قول الحمد لله. باللي يصير في حياتك راه باش يصير لك حاجة خايبه، قول فيها خيره، خاطر هذاك ربي شنو كتب. ونهار اللي تمن اني هذاك هو القدر والمكتوب وربي شنو يحب، وقتها تعيش مرتاح وتوكل. وعندك امل اللي باش يجي خير. تعرف انت ربي مش باش يخليها بي مهما يصير في حياتك. قلت لك قبل في الكواليس شنو صاروا لي معناتها في ال business والكل، اما انا موكله الامور الكل ربي. انا نعرف ربي يعرف plutôt ما خير، وربي يحب لك كل الباهي معناتها. اكيد، ان شاء الله ربي يعطيك ما تتمنى. امين اجمعين. اموله، thank you على l'invitation و see you. عايش اختي. عايشك. bye bye. bye bye.